شفتوا يا جماعة الشكل ده؟ دي نافورة، دي عصافير. ده الشكل اللي انا عملته بالدائرة ده، انا كنت عاملاه بقالب كيك من اللي هو بيبقى المدور. النهاردة هنعمل معاكم شكل تاني. كل ده معمول بالصدف يا جماعة، مع ان احنا دلوقتي خلاص البحر فتح والصدف كتير قوي في البحر، فممكن نستغله ونعمل ديكور حلو قوي للبيت ونعمل اشكال جميلة جدا بيه. ودي كانت ازازة مية انا قطعتها وعملتها كده زي الزهرية كده، او المسقى اللي بينزل منه المشتل. ودي اللي هي السمكة برضو معمولة بالصدف، والعصافير كل حاجة معمولة بالصدف، ومستخدمين الوان مية من دي اي نوع بقى انتوا تلاقوه، او اي الوان، ممكن دهان، اي حاجة تنفع معاكم ممكن تعملوها. يلا بينا بقى نبدأ. يلا يا جماعة بقى هنبدأ. انا جبت بقى المرة دي اللي هو الشكل ده، الشكل اللي هو المستطيل، وطبعا الالوان المية زي ما قلت لكم والصدف. هنبدأ بأول حاجة، هنعمل عصفورة. لازم يكون معانا 4 مقاربين من مقاس بعض كده. ممكن الديل يكون اكبر شوية، المستحب ليه هيبقى شكله حلو زي ما وريتكم في الصورة. تمام، يلا بقى نبدأ. هنجيب اول 2 عشان نعمل العصفورة كده، لازم يكونوا قريبين من بعض. هيكون في مثلا مسافة كده بينهم، انهم مش هيبقوا مقاس واحد. مش مهم، المهم يكونوا قريبين من بعض، اهم حاجة ما تكونش المسافة كبيرة. دلوقتي انا هلزقهم في بعض. معايا مسدس الشمع، همشي كده على اطرافهم كلهم كده كويس. هجيب دي فيها عليها كده، تمام. تاني حاجة هجيب القاعدة دي عشان تقف كده. اول هحط دي اللي هي وش العصفورة، دي اصغر منهم اهي، صغننه كده دوبك عشان تدي وش العصفورة. احنا عندنا اللي هم دول الصدفة، بعد ما لزقناهم في بعض ادينا شكلين كده. هنيجي عند الشكل التاني اللي هو اللي تحتاني ده اهو، وهنلزق فيه الوش ده كده. هحط دلوقتي هنا وهجيب الشكل كده وهلزقه كده. هستنى عليه شوية يمسك. يبقى احنا يا جماعة خدنا من هنا ما خدناش من هنا، عشان تبقى المعلومة واصلة. تمام. هجيب القاعدة اللي هي القاعدة دي عشان ايه العصفورة تقف كده، فهجيب القاعدة كده ومن عند السيف من تحت اهو، وهروح مثبتاها كده، مايلة كده، مايلة شوية كده اهي، مايلة شوية كده. احط هنا شمعة على القاعدة دي، تمام. وهروح حطها بميلة واظبطها كده قبل ما تلزق، تمام. هسيبها شوية تمسك شوية وارجع لكم. بعد كده يا جماعة العصفورة بتاعتي اهي، دي القاعدة اللي انا كنت لزقتها فيها، في ديل كده منها طالع منها، دي اللي هحط منها، هسند عليها ديل العصفورة كده، شايفين كده. يبقى هحط في القاعدة دي هنا شمع. معلش يا جماعة انا لو بطول عليكم، بس عشان المعلومة بس توصل لكم كويس اهو. وهحط دي كده وهثبتها شوية لغاية ما ايه تمسك. بعد ما القاعدة بتاعتنا مسكت اللي هو دي العصفورة، شايفين العصفورة كده بانت. طبعا لما هتتلون وهتتركب لها العيون هنا هتبان اكتر.
لكن شايفين احنا هنخلي التلوين كله مرحلة واحدة، وهندخل على المرحلة العصفورة التانية. في نظام عصفورة تانية ان كنتوا حابين دي او التانية، او تعملوا الاتنين حلوين. تمام، يلا ندخل على المرحلة التانية. المرحلة التانية بيكون معانا زي ما انتوا شايفين كده أربعة. واحدة صغيرة دي هتكون القاعدة الصغيرة قوي، أصغر منهم شوية بسيطة. ودول التلاتة دول اتنين قد بعض اهمت، ودي أكبر منهم سنة، دي هتبقى الديل. زي ما قلت لكم بحب أكبر الديل شوية، ديل العصفورة. ودي برضك هيكون الراس بتاعت العصفورة اللي مفصلة الوش والبق. تمام. أول حاجة هناخد أول اتنين معانا دول وهنلزقهم اهو. واحنا بنلزق اهم حاجة نخلي اللي ورا هو اللي مظبوط، اللي ورا ده اللي يبقى مظبوط، ودي مش مهم، المهم ان احنا نبقى ظابطين دي، عشان احنا استخدامنا في العصفورة دي هيكون دي الواجهة بتاعتها اللي هو الاخير ده، دي الصدفة دي لازم يكون هو ايه الاتنين دول مقفولين مظبوطين، واللي هنا مش مهم التظبيطة بتاعتهم، اهم حاجة دي. تمام. تاني حاجة بعد ما نمسكه هنجيب القاعدة اللي هي الصغيرة شوية وهنحط عليها كمية من الشمع، وهنقعد نعمل القاعدة كده عليها العصفورة بتاعتنا، هنوقفها عليها كده ونسيبها تمسك شوية. معلش بقى يا جماعه الاضاءه، بس لقيت البتاعه وقعت مكان ما كنت مثبتها فغيرت الاتجاه. المهم انا دلوقتي بعد ما ثبتها قدامكم كده العصفوره في المقعد بتاعها، هناخد بقى اللي هو الديل ده وهنحطه، يعني ده الوش اهو، الوش خليناه اللي هو السيف ده، والظهر اللي هو في الجوزين دول كده هيبقى فيهم هنا كده هنلزقوا فيهم كده عشان يدينا الشكل ده. طب بس يكون واضح، هعمل بس ما اجيب ستاند اهو، هنلزقها بس كده. هرجع لكم بعد ما ثبتناها كده، ثبتنا الديل اهو، ده الوش. هنيجي بقى عند البوز اللي هو فوق ده، وهناخد بقى القطعه اللي هي هتبقى الوش دي اهي، وهنحطها هنا كده. هنحط شويه شمع هنا اهو، وهاخد الوش ده وهحطه كده بس بقى يا ماما اهو، بس لازم نمسكه شويه علشان يتلزق كويس. ارجع لكم اهو يا جماعه كده ثبتناه اهو، طبعا هتبان اكتر لما تترسم اهي كده. بقى دي العصفوره. هندخل بقى المرحله التانية كده العصفورتين دي ودي. ندخل بقى المرحله التانية، هنعمل السمك. معانا قوقعه كبيره كده، معانا الزعنفه بتاعتها بتكون اصغر منها شويه، معانا اللي هما قصدي ده الديل بتاعها اللي هو الزعنف اللي ورا، وده اللي هما الزعنفتين اللي هما بيبقوا هنا، ويبقوا صغننين خالص زي ما انتم شايفين كده، بيبقوا قد بعض. اول حاجه هنعملها هنلزق كميه شمع على الصدفه اللي هتتحط هنا دي. اتلسعت، خدوا بالكم بقى. المهم عشان انا مركزه مع التصوير، انا هحط حته هنا على الزعنفه دي كده اهي. اقرب بس الكاميرا، قربنا اهو، هروح نازله بيها كده اهي، وهنسيبها بقى تعمل شويه تبرد شويه. بصوا يا جماعه اهو، بعد ما مسكت كده اهي، هنجيب بقى اللي هما الزعنفتين دول
هنحط كده برضو عليهم كده اهي، هنحط عليهم بقى كده شمع اهي، وكمان هنزل بيها كده على الصفة بتاعتها دي كده اهو، من عند ايه طرف كده من هنا ده كده اهو، عشان الزرافة نبين بقى حاجة بسيطة. بس بقى كده واجيب التانية نفس القصة اهي، وهاخد منها كده اهو، وبرضك هاخدها الناحية التانية اهي، يكونوا قد بعض كده بالسويل وكده. دي السمكة بتاعتنا لسه بقى يتركب لها عين وهتتلون وكده خلصت. هنركنها، هندخل بقى في مرحلة التلوين معاكم. يلا نجهز اهو يا جماعة. انا كده عملت الالوان اصفر وحطيت احمر وحطيت هنا لبن كان لونه ازرق، حطيت عليه ابيض وبقى ايه اللون اللبني ده، فانا حطيت بقى ايه الابيض برضو هنا. ونحتاج بقى اللي ما عندوش الوان برضو وممكن يستخدم ممكن يستخدم الاكريدون عادي جدا، اي حاجه يعني عادي جدا زي ما انتوا عايزين. وممكن بوهيه من اللي هي الالوان اللي هي بتبقى العلب دي، العلبه بتبقى تقريبا ب10 او حاجه. المهم هنجيب معانا اول حاجه العصفوره الاولانيه دي، وهنختار لها لون. التانية انا كنت عاملاها صفرة من فوق، انا هديلها اللون ده اللبني ده من فوق المرة دي، وهندهنها كده كلها باللون ده. تمام اهو. بعد كده هنروح بقى رايحة عند التيل ده، وهعمل شكل زي ما انا عايزة، وزي يعني زي ما انتوا عايزين. تمام. ممكن بقى اعمل شكل ايه كده، اللي هو مثلا اخد بس الاطراف بتاعتها وهغير اللون التاني الدرجة التانية، اخلصها وارجع لكم اهو يا جماعة. حطيت اللي هو على الوش هنا، وبعد كده حطيت الجنبين اللي هما هنا كده. تمام. انا عملت زاوية كده وزاوية كده زي ما قلت لكم زي ما انتوا عايزين. هنختار اللون بقى اللي في النص. ممكن نختار اللون اللي في النص يبقى ممكن نختاره اصفر، ممكن نختاره اصفر، انت حسب اختياركم. انا بديكم الفكرة وانتوا عايزين تنفذوها بالظبط. حابين تضيفوا ديكوراتكم انتوا بقى، وكل واحد طبعا جواه موهبة بقى طلعوها. تمام. انا عملت كله كده اهي، ده اللون ده. بعد كده هاجي من قدام برضو هنا هديها اصفر، الجزء ده كله هديه اصفر وارجع لكم. شايفين يا جماعه الجمال؟ انا طبعا دخلت مع الاصفر اللون اللي هو اللبني برضو، بحيث ان هي زي العصافير تبقى فيها كام لون كده في الوش بتاعها زي اللي هي الزينه. شايفين بقت جميله قوي. طبعا لسه هنركب لها العين، بس هنشغل الشمع مره واحده، هناخدهم كلهم نلونهم وهنشغل الشمع مره واحده. دي اول واحده لوناها. تاني واحده برضو هناخد الجزء بتاع راسها ده وهنغير برضو اللون. ممكن دي نستخدم لها مثلا اللون الاحمر زي ما قلت لكم. الديكور ده حسب ما انتوا حابين، واعملوه براحتكم خالص، وان شاء الله كل حاجه هتبقى كويسه طول ما انتوا عاملينها بايديكم. طبعا هتبهركم مهما كانت. وهي طبعا الحاجات دي ربنا خلقها حاجات طبيعيه، واحنا بنشتغل بيها، بنعمل بيها احلى حاجه يعني، وبايدينا وباقل التكاليف. ان شاء الله تعجب كل اللي تشوفها وكل اللي يجيلنا البيت. انا بقى هكمل بقى بقيه الالوان وهرجع اوريكم في الاخر انا عملت ايه. نرجع للعين عشان ما نطولش مده الفيديو. اهو يا جماعه شايفين شكلهم
دي طبعا زي ما انا وريتها لكم اهي اول شكل معانا. تاني شكل معانا بقى اللي هي دي اهي، انا حطيت لها اللي هو اللون الاحمر. اللون ده اكردور كده، عجبني اللون بتاعه يلمع. حطيت كام نقطه كده على الايه، على الصدف اللون الحقيقي الابيض بتاعه، شكلها حلو قوي. ودي نفس القصه اهي. طبعا الزعنفه بتاعتها دي كانت الصدفه بتاعتها كانت غامقه، كانت سودة. انا لونتها الابيض باللون الابيض وبعد كده عملت الشغل ده. طبعا زي ما قلت لكم انا حبيت ان انا اغير الشكل. انا كنت عامله التانية شكل السمك نيمو اللي بتيجي في التلفزيون الكرتون دي، فانا المره دي غيرت الشكل علشان خاطر ما يبقاش دايما شكلها واحد. تمام، دول الاشكال بتاعتنا بقى اللي احنا عملناها مع بعض. يلا بقى ندخل بقى على النافوره بتاعتنا اللي احنا هنعملها. انا جبت اللي هي بتاعت زي ما قلت لكم كده بتاعت الحلويات كبيره اهي. انتوا بتروحوا تشتروها من عند بتاع الحلويات بتاعت ملتزمات الحلويات والحاجات اللي زي دي، بيدالكم تقريبا هي ب4 أو ب5. حجمها كبير وفي احجام تانية وفي اشكال تانية ارخص اللي هي بتاعت التورت ارخص منها. وزي ما انتوا عايزين طبعا ممكن تجيبوا ورقه كرتون جامده شويه، لكن انا قلت اعمل حاجه كويسه اكلفها شويه ومنها ما تاخدش معايا مجهود وشغل كتير وتبقى شكلها حلو. تمام، يلا بقى بينا ندخل على المرحله التانية بقى. ايه بقى احنا دي بعد كده جبت كوبايه عندي كانت مكسره من فوق، سويتها وهعملها برضو على شكل اللي هي تبقى ايه بتاعت النافوره اللي بتبقى قاعده واقفه دي. ندخل بقى على الشغل يا جماعه. الجزئيه دي اللي هي الدائره دي كده من اول هنا كده البرواز ده بعيد عن الطروف، هنديله اللون اللي هو اللبني، لون الميه. هيبقى لون الميه كده زي لون حمام السباحه. هخلصه كله وارجع لكم. اهو دهنت البرواز بتاعي كده زي ما انتوا عايزين بقى، حته ورقه غيره كده كده اصلا احنا اللي بنتحكم في الشغل. فلو عندك ورقه جامده اشتغلي بيها عادي، بس زي ما قلت لكم كده انا دي اللي لقيته عندي فاستخدمتهم. اللي كانت مدوره كانت بتاعه التورته قبل كده كانت خلصانه عندي. ودي دي طبعا كان طبق برضو بتاع حلويات. فكل حاجه ايه ما هو كانت متوفره، وانتوا عندكم متوفر مش عندكم متوفر ممكن تشتروه او ممكن ورقه كرتونه زي ما قلت لكم. انا هسيبها تنشف ونروح بقى نعمل العينين والحاجه بتاعه العصفوره والسمكه عمال ما تنشف. العينين اهي يا جماعه، انتوا بتشتروها من عند بتوع المواد والحاجات دي بتاعت بس بقى اي مكتبه، او ممكن تعملوها انتوا بايديكم. هبقى اوريكم الطريقه اللي بتتعمل فيها بالبيت في فيديو تاني. المهم هلزق بقى عند العين هنا، احط هنا ثانيه واحده بس شم، احط هنا نقطه وهروح جايبه العين هنا واحطها هنا. شايفين شكلها بقى حلو ازاي؟ الحاجه لما تحط التفصيلات بتاعتها الاخيره بتبان اجمل واجمل واجمل. شكلها كده باين اهي وبقت عصفوره. هنعمل بقى في عين ثانيه واحده عشان البنت خدت كل العيون. والسمكه يا جماعه برضو انا هحط لها هنا نقطه هنا في النص، نقطه واحده بس كده في النص، وعين واحده بس، وعين واحده بس. واعمل عصفوره تانية نفس العصفوره الاولانيه وخلاص. ها يا جماعه هي نشفت اهي. طبعا الشكل ده بتاع الشكل اللي انا عايزه اعمله عشوائي لسه والله ما اعرف هعمل ايه، بس هنبقى معاكم كده هنجرب. مش عارفه احطها في النص هيطلع كده تمام. انا هحطها هنا في النص، هلزقها بقى. هحط كميه مناسبه كده على الكوبايه بتاعتي زي ما قلت لكم بقى، بتاعت ازازه وتقطعوها، كوبايات من اللي هي بتاعت الاستخدام مره واحده. كوبايه عندكم بايظه زي دي كده ومتستخدموهاش بقى في المطبخ، هثبتها كده. هروح بقى اجيب القواقع اللي هنعمل بيها النافوره. يا جماعه ركبت دي لزقتها في الارضيه دي، ودي التانيه فوق منها اهو، التانيه فوق منها كده. هرجع بقى تاني لما تمشي.
انا جبتها عشان تشوفوا اكتر. انا هجيب بقى واحده اصغر من الاثنين الاولانيين وهجرب. احط برضو شمع هنا عشان تمسك في اللي تحت، وشمع برضو في الطرف كده عشان تمسك في الكوبايه اهو، واستنى تنشف. هجيب بقى الرابعه برضو تكون اصغر منهم شويه، احط برضو هنا عشان تمسك فيها وهنا عشان تمسك في الكوبايه، وهلزق برضو نفس الحكايه. هسيبها كده بقى يا جماعه. هجيب الشمع بتاعي وهحط ما بين كل واحده والتانيه كده من تحت شمع علشان خاطر تمسك كويس وما تفكش. من عند الكوبايه نفس القصه كمان، همسك كده اهو كده عشان يبقى ثابت كويس وما يفكش مننا. بعد كده مش عارفه اوضح لكم ازاي اهو الشلال بتاعنا ده كده اهو بيكون واضح اهو. هحط بقى شمع كده زي اللي كأن ميه نازله من الشلال بتاعه كده اهي اهي. بس انا شديت السلك بتاعي اهو. بعد ما عملنا كده يا جماعه شايفين دي زي ميه نازله من الشلال بتاعه كده اهو. هرجع بقى احط بقى ايه كده في اللبن دي كده برضو زي كأنها برضو ميه اهي. يعني انا هحط فيها كلها كده ايه شمع عشان تديني اللون شفاف بتاع الميه تمام، وهرجع لكم. انا يا جماعه انا كده خلصتها، هي شكلها حلو عن الموبايل تمام. هنجيب بقى ايه الاشكال دي وهنجرب بقى ايه نشوف الشكل اللي هيبقى مناسب معانا. زي ما قلت لكم انا معرفش هعمل ايه، انا لسه بنتفاجئ مع بعض تمام. خلاص انا هاخد المقاس اللي زي ده وهعمله على الطرف بتاعها اهو كده، وهحطه كده على اول واحده. تاني واحده برضو نفس القصه، يا رب بس تكونوا شايفين. ثانيه واحده اوضح اهو. هعمل كله نفس الطريقه داير ما يدور وارجع لكم عشان برضو الفيديو ما يطولش. شايفين يا جماعه الجمال ده بعد ما اديتها داير ما يدور كده اهو. كمان نشوف بقى السمكه بتاعتنا هنحطها فين، هنا كده ولا في النص ولا نخليها هنا كده ولا هنا. زي ما قلنا لكم لسه بنشوف مع بعض ايه اللي هينفع. طيب انا شايفه ان هي هنا هتبقى مناسبه في الركن الفاضي ده اهو. حطيناها هنا. نشوف بقى العصفوره نحطها فين، العصفوره بتاعتنا الجميله دي نحطها فين. احنا لسه بنشوف الامور مع بعضنا فايه. شايفه تبقى كده احلى كده وكده مثلا. طب انا هشوف في النهايه وهقول لكم عشان بس وقت الفيديو. شايفين انا حطيت واحده هنا والتانية في الاخر هنا اهو. شايفين الجمال. هنعوز بقى نلون الحمام السباحه بتاعتنا والقواقع اللي حواليها، لازم هنلونها. هنلون ايه بقى؟ هنجيب الالوان بتاعتنا، نجيب الفرشه
مثلا هاخد اللون الاحمر وهاخد مثلا، شايفين معايا، هاجي مثلا هنا بس ماشيل بس ايه الحاجات اللي بتطلع من الشمع، الشعر بيطلع من الشمع ده نشيله عشان ما يخليش شكلها وحش. وهنبدأ نعمل الشكل اللي احنا نشوفه مثلا يبقى مناسب معانا. فانا ايه ماشي هعمله كله كده دايره كده الحمرا كده حوالين منها وارجع لكم. شايفين يا جماعه انا عملت اللون الاحمر كده في الطروف واللون برضو اللبني في الجوز بتاعها. شايفين شكلها بقى خرافه قوي جميله. انا بقى هخفف بميه، احط الفرشه في ميه وادخلها في اللون ده واحط في ميه تاني وادخلها في اللون ده عشان احاول اخففها عشان امشي على اللي هو الميه اللي عاملها بالشلال دي. نديلها نحاول نديلها ايه زي سقطات كده ميه مش هتزن لون اهو عشان كأنها ميه نازله معانا اهي. بس يا توب اهي تمام. شايفين الجمال. بعد المرحلة دي برضو يا جماعة معلش بقى ايه اغسل الفرشة طرف البتاعة دي العلبة بتاعتنا يا رب تكونوا شايفينها. هحاول ان انا اغطيه باللون كده عشان شكله مش حلو ومش لطيف. هغطيه كله كده بالعلبة اهو دي معانا. دي بقى ممكن تعملوها مقلمة، ممكن تحطوا فيها ورد. العلبة دي يعني انتوا ممكن تستخدموها الاستخدام اللي انتوا ممكن تشوفوه. عندنا بقى جزء كده ايه لون من هنا عشان برضو ما تبقاش معانا شكلها مش لطيف كده. هرجع لكم. شايفين يا جماعة انا لونت برضو اصفر اللي هو الصدف اللي هو بتاع الشلال ده، لونته كده اصفر اهو الحروف بتاعته اهو. دي العصفورة الاولانية وده اللي هو الشلال بتاعنا اللي على شكل بسين، ودي السمكة بتاعتنا، ودي العصفورة التانية. شكله جميل قوي بجد بجد يا جماعة مش عارفة اوصف لكم جماله بجد. جميل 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 يعني شكله احسن من الاولاني. يعني اوريكم برضو الاولاني اهو، ده الاولاني اهو شايفين ده الاولاني ده برضو جميل اهو. وده هادي. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وقولوا لي رايكم لو حابين ان اعمل لكم حاجات زي كده مختلفه او ايه وقولوا لي فكره الفيديوهات اللي انتوا حابين ان انا انزلها لكم. ومع السلامه.